كل وسيلة للإبلاغ فهي واجبة، والوسائل لها أحكام المقاصد. فيما سبق الإبلاغ محصور، يبلغ الإنسان أهل بلده ومن يفد إليها من الناس. الآن يمكن أن يبلغ إيش؟ أن يبلغ العالم كله، أن يبلغ العالم كله. وحينئذ نسأل: لو أن شخصا أمكنه أن يجعل له صفحة في الإنترنت أيجوز أن يفعل؟ حمد يجوز؟ إنترنت فيها أغاني فيها بلاوي، شو يا حمد؟ لا دخل له في ذلك. لا دخل في ذلك؟ إيه. طيب إذا صار قبله أغنية وبعده أغنية لا يضره عمل عام. لا يضره عمل عام. عجيب. لو أن اللي قبله أغنية هو يفتتح بالأغاني ويختتم بالأغاني ليس له ذلك، إذن لا يبلغ. لا يبلغ. يبلغ حتى لو قبله أغنية وبعد أغنية. ما تقولوا في قوله؟ صحيح، لأن الأغنية قبل أو بعد ليست من فعله، هذا من فعل من يتصرف في هذه المحطة. لكن لا يجوز أن نترك الدعوة للحق لأن في هذه الإذاعة مثلا أو المحطة لأن فيها سيئة. هذا غير صحيح ونظرية قاصرة. زاحم أهل الباطل حتى يتبين الحق، ولا يضر كذا إذا دخلوا فيها أشياء منكرة. بعض الناس مثلا يقول لنا أو لغيره: لا تدخلون إنترنت، لا تدخلون فيها. كيف تدخلون فيها وفي الأغاني وفيها البلاء وفيها؟ ما يصير. أيما أولى أن ندخل في هذا المضمار لعل الله يهدي بنا واحدا من الناس، أو أن ندع المجال لأهل الشر. نعم، الأول بلا شك، الأول أحسن.